السلام عليكم. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفة، البطاطا بالحوت à la crème fraîche، يعني pommes de terre à la vapeur avec du poisson à la crème، mais au four، tout ça au four، في ال four غادي يطيبوا في ال four. غادي نوري لكم البطاطا هنايا، غسلتها قطعتها des petits dés. غادي ندير فيها شوية تاع الملح وشوية تاع البزار الحرور، هذا مكان. وغادي ندير فيها، يعني نتوما تقدروا ديروا فيها شوية تاع القزبر، انا j'ai préféré هاد les herbes يابسين comme ça نديرها pour décorer. Voilà راني درت كاع المكونات. دروك غادي نخلطهم ونديرها تفيض في ال cuiseur vapeur هنايا. voilà نديرها تفيض، غادي كاع هادشي نخلطه. En fait ما غاديش تدي وقت في هذه البطاطا البيضاء. Voilà خلطها هكا، غادي تجي يعني فيها هاد les couleurs يعني تاع ربيع شابه. Voilà البطاطا تاعي درتها تفور هايلة. درك غادي نولي معكم pour la sauce. En fait هنا غادي نولي معكم pour la sauce. عندي la crème fraîche، هنا درت 4 مغارف كبار تاع la crème fraîche. Voilà عندي la moutarde، هايلة، درت غير مغرف صغيرة وريت لكم. Voilà هنا عندي الكمون والحرور والملح، وعندي هذا aussi غادي نديره. OK هاد les herbes نتوما يعني c'est pas obligé ديروا هذا، ديروا غير شوية تاع القزبر وشوية تاع الثوم، بصح الثوم فوق الحوت. يعني الا كان درتو الا عند ما عندكمش هاد الاعشاب هادو غير ثوم وقزبر، parce que كون نديرو الثوم نص حبه في الثوم في la crème fraîche يطلق واحد ال goût fort بزاف. Alors de préférence ما ديروش الثوم في la crème fraîche، ديروا غير شوية تاع القزبر وتجي ال goût يعني رائع. Voilà انا هنا وعندي شوية تاع الماء. Voilà عندي شوية تاع الماء هنايا باش نخلط بها la crème fraîche مع la moutarde وشوية تاع الحرور. En fait هنا غادي ن utiliser في la crème fraîche في la sauce غير شوية تاع الحرور وشوية تاع الملح وهاد المكونات. تابعوني. Voilà ها هما المكونات راني قادرتهم لهنا. دروك شنو باغي ندير، غادي نكب عليهم شوية تاع الماء باش نخلط هاد la crème fraîche. Voilà parce que la crème fraîche غادي تتقلى après من غادي نخلطوها مع هنا غادي نخلطو كلشي. راكم تشوفوا شا درت هنا في المكونات. درت la crème fraîche 4 cuillères de soupe en fait، و une cuillère à soupe تاع la moutarde، شوية تاع البزار الحرور، شوية تاع الملح وشوية تاع قزبر. يعني نتوما تقدروا ديروا قزبر، نوها بلي درت قزبر وصاي، ما تنوش بلي درت هاد. Voilà هنا البطاطا تاعي toujours راهي طيب. Voilà وها ولا الخليط اللي درته معاكم، ها ولا الخليط نتاع la crème fraîche. دروك غادي هاد الحوت غادي نحطه لهنا، هاد الحوت غادي نحطه لهنا pour l'assaisonner باش نعطره. غادي ندير فيه شوية، تاع الملح comme ça، ندير فيه شوية تاع الملح وشوية تاع الكمون. Voilà راني درت les épices تاوعي في الحوت. ودروك شنو باغي ندير، غادي je vais essayer décorer بهاد الاخر. غادي ندير sur الحوت هكا parce que après غادي يعطي واحد المنظر كما يقولوا المغاربة زوين شباب. Voilà هكا parce que après غادي يقعد. Voilà يعني هاد la recette demandاوها لي بزاف واليوم décidيت باش نديرها. و après هاد المكون تاعنا غادي نحطوه هنايا. Voilà غادي نحطوه لهنا. غادي je vais essayer de هو يطيب vite fait في ال four، يعني يطيب. غادي je vais essayer. Voilà، بغيت نهضر لكم على la sauce، يعني par rapport الماء نسيت ما قلتش يعني المقدار تاع الماء. C'est vrai، en fait يليق المقدار تاع الماء c'est على حسب aussi. انا درت اليوم غير 4 حبات تاع الحوت، ياك؟ نتوما par exemple الا كانت عائلة كبيرة غادي ديروا plus. En fait c'est pas obligé que هاد الحوت carré، l'essentiel يكون حوت بيض ما فيهش الشوك، قالعين له كاع الشوك، وديروا هكا au four يجي impeccable. En fait au niveau de la sauce، ها ولا ما يليق ما تجي لا ثقيلة لا خفيفه، يعني تجي عاديه، يعني مليحة liquide. Voilà، ودروك غادي ندخلها في ال four. Ça dépend، ما نقدش، كل واحد وال four تاعه. كاين اللي عنده four professionnel، كاين اللي عنده four مدرح، كاين اللي عنده خطره يخدم خطره ما يخدمش، ça dépend. Alors انا غادي ندخله في ال four، وانتوما يعني تشوفوا التحمار، غادي هذا الحوت غادي يتحمر من الفوق. Voilà، وانتم نتلاقوا مع النتيجة النهائيه. السلام عليكم، راني وليت معكم. هاو الحوت تاعي راه طاب، شوفوا كي طاب. هاني غادي نوري لكم دروك la sauce كي ولات ثقيله. شوفوا كي ولات ثقيلة وجات le goût تاعها جا حاجة من ال four، ياك؟ ننصحكم باش تسيوها. شوفوا يعني تحمر غير من قعد يغلي tout، parce que la crème fraîche تبقى تغلي، يعني تحمر، même الحجم تاعه نقص et tout. Voilà، كاين الناس غادي يقولوا لي علاه ما درتيش الدهان ولا درتي الزيت فيه، الحوت بلا دهان، ولا على ما درتيش غير des petits morceaux. يا ناس، يا جماعه، يا قوم، نقصوا شوية من الدهان ونقصوا شوية من الزيت، ويلا تفهموا بلي la crème fraîche راها فيها la matière grasse. كل la crème fraîche عندها ال pourcentage، كاين اللي فيها 30، كاين اللي فيها 17، كاين اللي فيها 15. عاد اليوم انا خدمت اللي فيها 15، d'habitude نخدم باللي فيها 7%، mais غلط من شريتها غلط. المهم، وكاين اللي فيها حتى 50، non c'est pas 50. المهم كل يعني عندها كل crème fraîche وعندها ال pourcentage تاع ال matière grasse. Alors ماذا بيكم نتوما تحبسوا، ماشي تعمروها دهان وتعمروها زيت ومن بعد تبقاو تشتكوا تقولوا فينا الحريق وفينا l'estomac وفينا منا والكوليسترول ومنا والطبه والدواء والدراهم et tout. هيا حبسوا و suivez. De toute façon انا معايا ما غاديش تشوفوا حاجة تاع زيت ودهان وكاع كاع. لا طيبنا بالزيت ولا طيبنا بالدهان avec des mesures، بالعبر، ماشي هكا كيما تاع بكري بالكيسان، بالكاس تاع ليموناد، كاس تاع كوكا طيب فيه المرقه. يا بنت ما وين راكي رايحه؟ وين راكي رايحه؟ غير قولي لي وين راكي رايحة بهاد الزيوتات. سما دوك انا غادي نغمس الزيت، ما غاديش نغمس المرقه. Voilà، وهذه غادي نوري لكم هنا، هدرت بزاف déjà. ها البطاطا، شوفوا تاعي كي جات حاجة من ال four. شوفوا avec le cuiseur vapeur تجي حاجة زوينة وزوينه. شوفوا يعني يليق غادي نبدا نخلط دروك. Voilà، شوفوا كيفاش تجي، ما تتلصق ما يديك ما يردك. Voilà، تجي كيما هكا. هيا سيوها وردوا لي الخبر، وغادي نتلاقوا دروك في التقديم النهائي. هيا قابلونا. Voilà، شوفوا يا جماعه، هذه هي يعني المظهر النهائي تاعها، وانتم تقدروا تزيدوا la sauce، يعني la sauce، parce que هاي الا بقات لي la sauce هنايا، يعني تقدروا تزيدوا parce que البطاطا شوية تشرب la sauce. En fait هاد la recette aussi تقد تجي مع les pâtes. او لو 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 لو، مع les pâtes تجي حاجة فيلم خطيرة يعني. Voilà، انا حاجة تاليه اللي غادي نديرها، غادي parce que الحوت بلا ليم ماشي حوت، هكا قطرات تاع ليم هكا غادي يزيدوا يعطوا le goût impeccable للحوت. غير سيوها، جربوها وكونوا معنا. ولا عجبتكم يعني كاش recette ولا تحوسوا على كاش recette، يعني كتبوا لي في ال commentaire ونديرها لكم ان شاء الله. ايا بسلامه، خطونا من الزيت. ايا.